عمرك 22؟ اه. هاك صغير، تجي ولدي. تعرف انا قداش عمري؟ قديه؟ قداش في بالك؟ على باليش، على بالي صغيرة وخلص. ده كان زمان والله. كان كبرنا. زمان، كبرتي عمرك. انت قداش في بالك؟ قداش تقول؟ قداش تقولوا عمري؟ مالك شعرك تاع الصح، شعرك شغل حال سوادك اللي يجي في les jouets في ال poupées تاع بنات صغار والله. 36. انت 36 انت مينوش. هما كتبولي. مينوش كيما انت، سنان تاع الحليب مازال ما نحيتيها و36. يا والله شكرا، والله والله شكرا. اه يا ربي. ولا غير صح صح، والله شعرك تاع الصح، ولا غير نتكلم نهدر sérieux والله. شو يعني صح؟ يعني حقيقي يعني شعرك. باروكة باروكة. ايه. ليه ليه شعري؟ قولي والله. والله شعري مش باروكة. دايرين تشوف منها هكا، شوف هو دايرة. هو دايرة perruque اخو. دايرة شنو؟ منا لي نحو خاوتنا اللي حب يفتح l'usine تاع باربين، جبت لكم شحال من تجيبه. وتتشبه الكين. نشبه؟ كين. شكون كان هذا؟ صديق باربي. انا نشبه الكان؟ انا عارفوش، نعرف كاين. اه. لا. بالفرنسي نقولوا كين، بال anglais نقولوا كين. نعرف كاين تاع البايرن الهداف. واش راك في tricot violet شباب؟ لا. والو ما عجبكش؟ ها؟ ايه هكذا توما هكذا، كو جيتو سمني كو ما جاش اسمي كريم، كان جا اسمي عبسة واحد والله اخرى تقولي لي شباب. حسيتك صرت معضل شوية، دخلت ترينا. Bien sûr، صار عليك كل يوم، كنت كل يوم نروح ندير رياضة، ومن بعد طاح لي، من بعد جا العيد، جا العيد الكبير، ومن بعد جا من بعد الرحلات كدا، وليت ما نروحش عيد. هذا حنولي عن قريب. والله صرت معضل، استغفر الله. ما تقدرش دير ما شاء الله sport. عليك. شريكي تاع الفيل جاني assorti فقط حاجة، ما تقدرش دير sport في الصيف، غير انا ولا نتوما كاع تعجز تروح في السخانة، صح ولا ماشي صح؟ صح ولا ماشي صح؟ تحكي معايا مع التعاليق؟ انا نحكي مع اسمه، استغفر، مع من انا نحكي معاه؟ صح، déjà كنت نحكي مع.